بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. وإن
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين سبحان الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا النبي الكريم الرؤوف الرحيم.